بغيتي تطلق اول حمله ليك عبر فيسبوك وما عرفتيش كيفاش تطلقها، وبزاف الناس كيتواصلوا معايا كيقول لي راه طلقتها CBO، طلقتها ABO، طلقتها بزاف ما جاونيش النتائج، ما جاونيش بزاف الحاجات. donc هذا الفيديو غيكون مهم بالنسبة للناس، سواء انك خدام ولا انك يلاه باغي tester وعندك نتائج ماشي stable كيف ما كنقولوا حنايا، مرة كاين نتائج مرة ما كاينش نتائج. ولكن خصنا ناخذ بعين الاعتبار واحد المعايير اللي لا غنى عنهم. في المرتبة الاولى بالنسبة لي انا كنقولها دائما، اللي هو الفيديو الاعلاني ديالك كيخصو يكون مخدوم بواحد الطريقة احترافيه، surtout الفيديوهات UGC اللي كيكون واحد ال client اللي كيعاود على ديك l'expérience ديالو على داك ال produit. هذه مسالة مهمة كيخصنا نعرفوها، وماشي اي UGC تشد produit. بحال مثلا واحد السيد partageا معايا واحد الفيديو ديال واحد ال produit كي présenter بزاف les produits. السلام عليكم، هذا ال produit كيدير كذا كذا، ندوزو لل produit الثاني كيدير كذا وكذا، ال produit الثالث كيدير كذا وكذا. هذا عمرو غيبيع، حتى لا باع ما غيجيبش دوك النتائج اللي انت كتوقع، اولا غيجيب لك des clients اللي ما غيشريوش. donc هذه مسالة مهمة كيخصنا نحطوها في عين الاعتبار، لان الفيديو الاعلاني ديالك كيكون مهم باش انه يبيع. هذه مسالة مفروغ منها، حيت خصنا نعرفوا في النقطة الاولانية شنو اللي كيبان لل client ديالنا في داك الاشهار ديالنا. راه كيبان الفيديو الاعلاني وهذاك ال primary text اولا ال headline، هادو اول حاجة كيشوفهم ال client. ثاني حاجة كي cliquer على داك الرابط باش يدخل ديك la page ديالك. يعني حنا باش نشدو داك client ونجيبوه ويدخل ال site ديالنا، donc كيخصنا واحد الفيديو اعلاني اللي يكون زوين كي attirer l'attention الناس باش انه يجيب لنا واحد les visiteurs لل store ديالنا. donc درنا واحد الخدمة، هو ان store ديالنا جبنا له les visiteurs، دخلوا شافوا ال produit ديالنا مثلا. donc هنا انا دخلني واحد 1000 visiteurs، donc دخلني واحد 1000 visiteurs عبر داك الفيديو. donc هنا الفيديو جاب لي 1000 visiteurs. الفيديو هنايا بلا ما نبقى نشوف داك ال metrics ونشوف CTR و CPM وال click link، لان هذه واحد العملية كنديروها ملي ما كيكونوش النتائج، ما جاتني حتى شي مبيعه وبغيت نعرف الخلل فين كاين، عاد كنمشي نحلل هادشي. مادام ان الفيديو جاب لي زوار دوزو من ال store ديالي، فين الخدمة عندي؟ عندي الخدمة في ال page product اولا في landing page اولا في l'offre ديالي اللي حاط انا. بمعنى انه جاني 1000 واحد دخل store وما شراش، donc راه كاينه مشكل في ديك الثمن اللي حاط انا، اولا في ال copywriting، اولا الناس ما تintéressaوش بالطريقة ديال الخدمة ديال ديك ال page product. خصنا هاد المسائل نعرفوهم مزيان باش اننا نخدموا هكا باش نقدروا نحلوا حنايا المشكل فين عندنا. donc ملي كنشوف انا les visiteurs جاو عندي بزاف les visiteurs، اش كندير؟ كنمشي كن spier على نفس الناس اللي كيخدموا على نفس ال produit. اول حاجة كنشوف الثمن اللي حاطين، طريقه landing page اللي خدامين بها، شحال هما طالقين ال ads، كنت inspira منهم، كنحاول ندير des modifications، كنحاول نقلد ديك الخدمة اللي دايرين حتى هما ولكن بطريقتي، ما نهزش copier coller داكشي اللي عندهم نسرقو، حيت لانه اصلا déjà ال robot غادي détecter ك انت هزيتي درتي داكشي copier coller، غيبقى عندك نفس المشكل ويقدر يطلع لك CPM بزاف. donc هذه مسالة مهمة كيخصنا نعرفوها، انه نمشي نت inspira منهم ونحاول نقلد داكشي اللي كيديروا ونبدا نحسن بشوية بشويه. هادو مسالة مهمه. عاد كنجيو حنايا كنشوفوا واش غنخدموا CBO ولا ABO ولا ال Advantage Shopping Plus ولا شوف كيفاش غنخدموا. وفي غالب الحالات انا ما كنصحش ال Advantage Shopping Plus في ال testing. ال Advantage Shopping Plus نكونوا فتنا واحد 50 مبيعه و déjà عندنا واحد ال data وال pixel موارمي، la page قديمة وخدامين في نفس ال niche. donc هذه مسالة مهمة كيخصنا نعرفوها. donc المسالة الاولانية اللي غنمشيو نخدموا عليها حنايا كيفاش اننا ن créerيو واحد ال campagne. وهذا الشيء كنقولوا انه باش هاد ال campagne تكون ناجحة كيخصنا نكونوا درنا بزاف د الحاجات، اللي هي ال creative مخدومة مزيان، les descriptions ديالنا مخدومين مزيان، les landing pages، باش هكا نكونوا حنا اقتصرنا الوقت بزاف على اساس اننا غير باغيين نطلقوا ديك الحملة الاعلانية وتبدا ت spender ونبقاو نشوفوا المشكل فين كاين ونبداو نحسنوا من الاول. دير خدمة نقيه، surtout انا كنركز على les créatives، les créatives يكونوا نقيين. وحتى بالنسبة لل site web راه مهم مهم. خلينا راه كندخل لشي landing page راه لا حول ولا قوة الا بالله، راه كيجيب لك الغمه، راه كيتخلع بنادم، ها الصفر ها الاحمر ها الخضر، قوة اللوانات والكحل داخل في اللون الذهبي، بزاف د الحاجات داكشي مكتوب. Mais هذه صراحة كل واحد الطريقة ديالو، mais انا كنفضل داكشي يكون simple بسيط، store يكون واضح مزيان، page product مخدومة مزيان مزيان مزيان. donc هادو مهمين باش انك توصل لواحد النتائج، باش ما تبقاش تضيع فلوسك، انك تبقى ت spender بزاف ديال الفلوس وما يكونوش نتائج. وهنا كتبوا لي في les commentaires انه déjà بزاف الناس اللي تواصلوا معايا على هذه القضية ديال انهم كيهزوا des créatives، والغريب في الامر ان عنده produit في الدار ديالو ولا مثلا عنده في اي دولة كان، كيقول لك كنهز الفيديوهات من تيك توك ومن فيسبوك، كيشد كيلصق قطع وكيطلق ال ads، كيقول كيجوني مبيعات، من بعد كيطلع لي ال CPM. من بعد واحد الدري كيف ما قال لي je pense بقيت عاقل تقريبا شي 200 دولار و 300 دولار اللي spendها في ال ads وما جاوش دوك النتائج اللي باغيين. لو كان خدم. بعقلانيه كيف ما كنقولوا حنايا، كان غيمشي غيشد داك الفيديو مثلا ما يخدمش به، غيشد داك ال produit، غيشوف واحد البنت ولا واحد الولد يقول له خويا غتصور لي واحد خمسة الفيديوهات ولا سته، يكون ما معروفش، يلا باغي يبدا ولا هادي، ويعطيه واحد 50 دولار اللي هي 500 درهم مغربية اولا 70 اورو مثلا، وغيقول له صور لي واحد ست الفيديوهات بهذه الطريقة وبهذه الطريقه، عاود لي هذا، بدل لي هذه. donc غيصبر معاك في الاول، وغتشد دوك الفيديوهات تبدا tester، وغتبدا يبان لك الفيديو اللي خدام اللي ما خدامش. مثلا تقول صور لي واحد سبعة الفيديوهات وغتبدا tester بهم. donc انت خسرتي 70 دولار، كون خسر ديك 70 دولار وهذيك التبقي اللي تلقى له كون طلق به ال ads كان غيجيو نتائج. العكس، هو كيبغي الخدمة السهله، شد بدل ال voice over، بدل الموسيقى، بدل هذه، داكشي راه ما خدامش. راه غيجي فيديو جاي ان شاء الله اللي الا عجبوكم بحال هذا المحتوى كتبوا لي في les commentaires باش ان شاء الله نشرح لكم انه علاش ما خصناش نخدموا ب les vidéos ديال المنافسين ديالنا، ما خصناش نهزوا لهم les vidéos ديالهم، علاش ما خصناش نهزوا ال copywriting، علاش ما خصناش نهزوا التصاور ديالهم، علاش ما خصناش نهزوا بزاف د الحاجات. لانه لا مع الله بدا اول حاجة انك تشفر واحد الحاجة ماشي ديالك. ثاني حاجة هو انه هذاك الشيء ما غيوصلكش لواحد النتائج. كيف ما قلت لكم هذا الشيء راه مهم، كي خصنا اننا نخدموا عليه. donc انا ملي عندي كيكتمل عندي هذا الشيء كامل درته بطريقة مزيانه، انا غنشرح لك كيفاش انك tester. donc غنمشيو غنخدموا campagne عادية ولا ad set عاديه. donc غنجيو بهذا الشكل هذا. donc بالنسبة لي انا ال budget اللي كنحط au minimum اقل حاجة اللي كنبدا بها هي 10 دولار. غنقول لك علاش 10. donc غيقول لي كنبداو ب5، ب3، ب4. صراحة انا كنبغي النتائج يبانوا لي قل من 24 ساعه. donc كنحط واحد ال budget مزيان اللي غنبقى نتسنى 3 ايام، 4 ايام باش يلاه تجيب لي وحده، وحده ما تجيبش، ونبقى نتسنى 3 ايام اخرى ما تجيبش ليا. وواحد المعلومة مهمه، ال ad account ديالك كل ما علمتيه على واحد الطريقة او واحد الخدمة راه هي اللي كيبقى بحال الدري صغيور، كيخصك تبقى توارمي فيه توارمي فيه حتى كيولي متدرب. donc هادي انا بالنسبة ليا كنجي كنخليها عاديه. كنجي دائما في ال campagne كنحط مثلا التاريخ ديال شحال، 2024 مثلا، باش كنعرف، حيت كيكونوا des campagnes بزاف اللي كنطلق. هنا كنختار website، مسالة سهلة ماشي شي حاجه، mais كنعاودوا مع الناس اللي déjà ما شافوش شي فيديو او انهم بغاو يشوفوا واحد الطريقه. donc هنايا كنجي كنختار الجول ديالي اللي بغيت هنايا هو هذا conversion. donc هنايا كنجيو كنختاروا ال pixel، normalement حيت اخترت app. donc هنايا كنختار البيكسل ديالي كنحطو. donc هنايا في ال budget دائما دائما، غير هو في واحد القضية مهمة بالنسبة لي انا في ال testing، ال produit واش كنبيعو للرجال ولا النساء ولا ال produit كنبيعو لكلشي. لنفرض انا كنبيع ال produit لغير الرجال فقط. donc هاد القضية مهمة خصنا نعرفوها. donc انا كنبيع ال produit الرجال، خصني نجي لهنايا ونخليها men رجل. donc هنايا في ال placement ضروري كن éditer فيها. donc ال placement علاش كن éditer فيها؟ بالنسبة لي انا مهمه. علاش؟ دابا تصور راسك مثلا ملي كنهضروا على ال audience network اولا كنهضروا على streaming مثلا، كيطلع لك في streaming مثلا، ها هو بالنسبة لل streaming غنمشيو لل network. فين هو ال network؟ network مثلا غنقولوا حنايا في streaming هنايا كتكون انت كتفرج في واحد الفيديو او واحد الفيلم اللي هو طويل، وكيجيك واحد ال banner ديال واحد الاشهار كبير كيسد عليك، ما كيخليكش تكمل، ضروري تفرج في داك الفيديو صح عليك. ولا كاين واحد ال bouton بعض المرات كتبان لك skip، يعني بغيتي تفوت هذا الفيديو فوتو. donc انه هذوك الناس كيكونوا مكونسونطرين اكثر مع الفيلم اولا مع القصة وما كيكونش عاطين اهتمام لذاك ال produit ولا شي حاجه، حيت هو بالو مع القصه. donc انا كنفضل، ومن تجربتي الشخصيه، انا ما كنبارطاجي شي حاجه، كل واحد والطريقة ديالو، mais انا كنبارطاجي الطريقة اللي كنخدم بها. donc انه كطلع لك غير CPM وما كيجيوش ال résultats. اغلب الحالات الا مشيتي حللتي les visiteurs منين كيجيوك والمبيعات منين كيجيوك، غتلقى من story انستغرام، من reel انستغرام، من ال feed فيسبوك، story فيسبوك، reel فيسبوك. هادو هما ال placement غالبا اللي كيجيو منهم مبيعات. donc انا كنحيدهم هادي، بحال دابا مثلا هادي كنحيدها، حتى ال research كنحيدها حيت ماشي جوجل. بالنسبة لل app and site هادو كيكونوا دايرين، هادو هما اللي هضرت لكم عليهم، هما هادو كيجيو الاشهارات بحال هكا. دابا كيجي واحد الاشهار اللي كيسد لك هكا، كيكونوا واحد les sites عندهم collaboration مع فيسبوك، الاشهارات بحال شكل AdSense. donc كيكونوا حاطين داك الكود ديالهم والاشارات ديالك كيبانوا في les applications، كيبانوا بزاف د الحاجات. donc انا كنحيدها. donc انا l'objectif ديالي ما باغيش ال awareness، انا باغي نبيع. donc هنايا كنخلي غير هادو. ال marketplace كنحيدو. علاش يقول لك ال marketplace غتحيدو؟ ال marketplace حيت دوك الناس كيمشيو كيهزوا نفس السمية ديال ال produit، يمشيو يقلبوا في marketplace، كيقول لك يكون في نفس المدينه، لقاو الثمن قل، لان دوك الناس ديال ال marketplace كيكونوا مطيحين الثمن حيت ما كيديروش الاشهارات بزاف د الحاجات. donc انا كنفضل انني نحيدو باش انه هذاك الاشهار ديالي بلا ما يطلع في marketplace. donc هذه مسالة مهمه. كنجي لهنايا. مسالة مهمة اخرى هي انه كنجي كنختار ال المسالة المهمه، كن sélectionner la page ديال فيسبوك اللي انا كنخدم بها وباغي نخدم بها. حاولوا انكم la page ديال فيسبوك تكون مهمه، واحد اللوغو زوين، فيها des posts زوينين، فيها النمرة التليفون اللي ديال ال website، عفوا، الواتساب ديالك حتى هو تما كاين، تكون مربوطة مع انستغرام ديالك، انستغرام يكون مخدوم خدمة نقية وفيه des posts اللي يكونوا نقيين. donc هذه مسالة مهمه. كن sélectionner les créatifs ديالي هنايا، كنحط ال lien ديال ال page product ديالي هنايا، كنجيو. donc حيت انا ما م sélectionner حتى شي حاجه، donc راه حيت ما عطانيش باش انني ندير بزاف د الحاجات، لانه هنا عندي les pages ديالي وعندي الخدمة ديالي. mais هاد المسالة راه حنا مهمة عارفينها، انك ت sélectionner créatif ديالك راه تيبان لك كلشي. هادي من جهه. donc يكون عندنا مثلا هنايا عندنا ال primary text وهنا ال headline. ال primary text بلا ما ديرو طويل، دير واحد الجملة اللي زوينة اللي ت attirer الناس، وفي ال headline اعطي واحد l'offre شجع الناس باش يكليكيو على داك الزر باش يدخلوا لل page product ديالك، باش هنا CTR يطلع عندك، بزاف د الحاجات، les clics حتى هي باش تطلع. donc هنايا انا قديت كلشي setupيت، حطيت الفيديو الاول ديالي، حطيتو description، حطيت كلشي. كنجي لل créatif. donc عفوا الاخوان، la connexion مشات، داكشي علاش. donc غنجيو لهنايا غنديرو copier. donc هنايا اش وقع؟ عندي واحد ال créatif في نفس ال ad set، هادي campaign، هادي ad set، هنا بلاصة ال créatif، هنا عندي واحد ال créatif. غير هو واحد القضية مهمة هنايا في ال créatif الاولى، كيف ما شرحت لكم، كيخص يكون عندي واحد الفيديو، واحد description، واحد ال headline يكونوا زوينين، وال lien ديال ال page product. ملي كنجي كندير ال duplicate لديك الاولانية، شنو كنبدل؟ كنبدل غير الفيديو الاعلاني هو اللي كنبدلو. ونقدر نبدل ديك ال bouton shop now ولا ندير order now ولا على حساب نبدلهم، ماشي مشكل هادي. mais هنايا في بلاصة الفيديو كن changer، كندير فيديو هنا مختلف، هنا فيديو مختلف. في الوقيته مثلا شهر 1، شهر 2، شهر 3، شهر 4، حتى ال Q4، حتى كيوصل شهر 10، شهر 11، كنخدم مثلا في هاد ال période اللي مثلا في الاول ديال العام ما كتكونش المنافسة وما كيكونش CPM طالع، كنخدم بخمسة د les créatifs في نفس ال ad set. يقولوا لي بزاف خمسه، mais انا كنقول لك عن تجربه شخصيه، بعض المرات راه كيخدموا ليا اربعة les créatifs وكيبقاو يجيبوا ال résultat، وكنبقى ن scaler فيهم، كنقدر نخرج وحده اللي كن scaler فيها بزاف. donc شنو كندير هنايا؟ كنزيد duplicate 3 هنايا. اش ولاو عندي؟ ولاو عندي 3 د les créatifs في واحد ال ad set. donc هنا فيديو مختلف، هنا فيديو مختلف، هنا فيديو مختلف. كنجي لهنايا، donc عندي نفس ال ad set، نفس كلشي ب les créatifs كامل. اش كندير؟ كندير لها duplicate. هنا باش تعرفوا فيسبوك راه حمق، وبعض المرات علاش كيخص الواحد انه ي tester ويجرب بيدو عاد باش يفهم، لانها كتكون واحد المسالة اللي مهمة مهمة جدا. علاش؟ لانه بعض المرات هاد ال ad set الحقيقية ما كتخدمش، ما كتجيبش لك résultat، ولكن اللي درتي لها duplicate هي اللي كتجيب لك نتائج. وكيقدروا هاد les créatifs كاملين اللي كانوا هنا ما كيخدموش هنا وكيجيو يخدموا هنا. علاش؟ انا نشرح لك علاش. يقول لي علاش وعلاش ما درتهمش في des ad sets مختلفين ولا في des campagnes مختلفين. هنا اول حاجة انها نفس ال campaign، عارف انه انا نفس ال product، نفس كلشي. اش كيوقع؟ هذه دابا عندها 10 وهذه 10، هذه كتمشي لواحد الجمهور وهذه كتمشي لواحد الجمهور. علاش ان وحده كتجيب وحده ما كتجيبش؟ حيت ما مشاوش لنفس الجمهور. لو كان بجوجهم مشاو لنفس الجمهور ما غيجيبوش بجوجهم، اولا مشاو مثلا لواحد الجمهور مختلفين، راه تلقى وحده فيها واحد ال cost اللي هو طالع وواحد ال cost اللي وحده فيها هابط، باقا كتقلب على l'audience اللي مزيانه ليك. donc هنايا وفي غالب الحالات انهم يقدروا يخدموا لك بجوجهم ويجيبوا لك des résultats، mais ان هذه هي الطريقة اللي كن tester بها. وهنايا كتخليها مده 24 ساعه. كنهضروا انك درتي خدمة نقية، خدمتي les créatifs ديالك، خدمتي كلشي مزيان. هنايا قل من 24 ساعة غيبانوا لك ال résultats وغتبدا خدام. نتمنى ان هذا الفيديو يكون عجبكم وانكم استفدتوا منه وانه كيعاونكم باش انكم تبداو خدامين. mais بالنسبة للناس انا كنخلي هادشي دائما حتى الاخر ديال الفيديو عاد تنقولوا. بالنسبة للناس اللي مهتمين انهم بغاو ي tester و des products ديالهم، بغاو يخدموا des landing pages اللي هما professionnels، كنهضر على شوبيفاي، كنخدموا غير شوبيفاي فقط بواحد ال thème اللي هو premium، واحد الخدمة اللي كنديروها نقية. هاد ال service هذا راه كنقدموه. même انك الا بغيتي tester des products وكنقدروا ناخذوا معاك commission وما كتخلص والو في الشهر، ولكن باش نكونوا حقانيين انه في الاول ملي تجي عندنا وتبغي tester راه كتخلص واحد les frais، ولا بد انك تخلصهم في الاول، وكتجي كن tester و معاك ال produit. الا بدا خدام مزيان وغادي النتائج داكشي اللي اتفقنا عليه، donc ما كتكون كتخلص والو، كنديو معاك commission على كل مبيعه. يعني حنا كن gérer و لك les ads ديالك وكنديو معاك commission على كل مبيعه. زيادة على ذلك، كيف ما قلت لكم، انه في الاول كيكون عندك واحد les frais اللي كتخلصهم في الاول اول مره، ومن بعد كتبقى خدام معنا. وهذا الشيء هذا ضروري كنسيليكسيونيو الناس، ما كنختاروش اي واحد. بعدا هاد النقطة مهمه. ما كنسيليكسيونيو الناس، اول حاجة الناس اللي بادين، انا نقولوا من الاحسن انك تخدم راسك، تبدا تيستي، تعلم راسك. كنهضروا على الناس اللي في المتوسط ولا الناس اللي كيسكيليو وباغيين يزيدوا يسكيليو اكثر ويخدموا بطريقة professionnelle. كنهضر على خدمة نقيه، سواء انك باغي تخدم في تيك توك، سواء باغي تخدم في فيسبوك، باغي تخدم في جوجل ادس، باغي تخدم في سناب شات. هاد les plateformes كاملين الحمد لله نقدروا نخدموا معاك فيهم. زيادة على ذلك، اننا نخدموا من les ad accounts ديالنا او انك تخدم من les ad accounts ديالك، ما كاينش مشكل. والله يسخر الجميع وبالتوفيق ان شاء الله.